share ال live، كل حدا بدخل عندي share ال live. شيروا ال live، شيروا ال live، شيروا ال live. شيروا ال live كلكم، شيروا ال live، شيروا ال live، شيروا ال live، شيروا ال live. Hi ساهر، hi. كل حدا بيدخل على ال live يشير. مرحبا مرحبا، شيروا ال live كلكم كلكم شيرات. سهر حليان يا عمري. اسمعوا لازم نوصل 150 share، يلا خلينا نشير كلاتنا مع بعض يا عمري. ما بتبند خلص، ما عليكي، انا بعرف اظبط وضعي بالتيك توك عادي، كل الناس بتأرجل. Thank you على الورود يا روحي. شيروا لي ال live كلكم يلا عشان نوصل 1000 واحد. كم عمرك؟ انت عمري. عمري 24. شيروا ال live. لا مش راح احكي ولا اشي غير لتشيروا. يلا وصلوني 100 share. يلا مبين عليكي 40. Wow حلو، ملف حلوة. شيروا ال live. اسمعوا آخر فترة نفسيتي بحاجة. يسعدها سهورة يا روحي. كم تكلف إبرة الفيلر؟ حسب يا روحي، يعني حسب عند أنا دكتور. بشكل عام الأسعار بتكون من 1003 ل 1005. في ناس بيعملوها ب 1000، في ناس بيعملوها ب 800، حسب عند من رايحة. هاي ساحر مرحبا. 1200. حسب كل دكتور بيعمل سعر معين. Thank you احمد. هالصيف مو متفاعل، اشتقنا لاسبانيا، وانا اشتقت لاسبانيا. في 3000 وين في ايش 3000 يا عمري؟ ابرة فيلر ب 3000؟ شو من ناصب عليكي انت؟ 3000 ابرتين. طيب بنفع أعيش معاكي؟ تفضل. انفصلتي عن راشد قبل سنة؟ لا مش سنة، نص سنة تقريبا. سهرة وين ساكنة؟ بحيفا. عيونك حلوين، شكرا حياتي. عايشة بلبنان؟ أنا كتير عايشة بلبنان، أنا واضح قد إيه عايشة بلبنان. كيف حالك؟ تمام. انت فين دلوقتي؟ انا في قلبك دلوقتي. فاتحة live على التيك توك، تعال. اسمعوا، انحطيت بموقف بحياتي، يا اصير افتح لايفات يكون عندي بال live 1005 وما ارجلش، يا اما ارجل يكون عندي بال live 230 او 300. خلص، حتى لو عندي حظر I don't care، فكوا عني. انا صعب علي يعني، اذا بدي افتح live مستحيل اقعد بلا ارجيلي، خلص. عشان ما اكل تحذير ال live بيطلعش للكل. ورجينا ال outfit أظهر الأسود يا عمري. انتي سكرة يا عمري يا عيونك. شربل، في حدا اعطيني mute حبي، عرفتي من قصدي. ايش بتعملوا؟ ليه بعدكم فايقين؟ انا معروف ليه فايقة، انتوا ليه فايقين؟ كم تدفعي اجار؟ 8000. تستغربوش، بدفع 8000 شيكل اجار دار. على القليل مش الزروكة. هاتي اجارك بروح بسافر فيهم. ولا يا عمري عندي penthouse 250 متر بيتي. شو هيدا الجمال يا عمري. عبي بنزين. ال filler كثير مبالغ فيه. الاسبوع الجاي عندي دور filler تكبير شفايف، تكبير شفايف وخدود وحنك، لا مش حنك بس هاي. عندي كثير اشياء. هاي سلوم، رايحة اكبر شفايفي الاحد. معك سيارة؟ عندي سيارتين. سهر احسك انك شو؟ وجهك بده شعر. نعم يا عمري، ما هو حلو التغيير يا عمري. مرة بل حبي في واحد اسمه خالد شربل، طايرين من ال live، طايرين من ال live، اعطيه block. من وين عم بتتابعوني؟